السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تحت طلب بعض البنات في الصفحة ديالي على الفيسبوك طريقه التركاب، بغاو الطريقة ديال تركاب الخيط صحيحه، حيت الا ما ركبتيش بالطريقة الصحيحة كتلقاي مشاكل في الخياطة وكيوقعوا لك بزاف المشاكل. غادي نناقشهم معكم اليوم ان شاء الله. غادي نوريكم هاد الطريقة ديال تركاب الخيط. راه هذه هي الطريقة اللي كتمشي مع كاع الماكينات ديال البيكوز. المهم غادي نبداو على بركة الله. هاد اليد اللي كاينه ديال الماكينة كيكونوا عندها جوج ديال العوينات هنايا من كيخرج الخيط، وعندها جوج فين كديري البوبينات. هاد البوبينه هادي عندها علاقة بهاد ال canette، كتعمري بها ال canette. وهاد البوبينه الاخرى كيف ما كتشوفوها الخيط ديالها هادي كتمشي للابره، هذاك يمشي للابره لهنا. المهم بالنسبة لهذا نهضروا على هذا اللي تيعمر ال canette. الخيط ديما كاين بعض البنات كيجيو بالغلط كيخشيوه من هنا وكيمشي من لهيه، الا العكس، خاصك تخشيه من هنا وتخرجيه لعندك هنا بحال هذا. المهم تجيبيه من هنا كتهبطيه هنايا، كتجي لهاد البلاصة كتركبيه هنا بهاد الطريقة، كتخرجيه من هنا، ماشي ديريه من هنا وتجيبي العكس، لا من هنا، وكتدوريه على هاد البلاصة. هذه فين هي؟ وهذه اللي هنا، هذه راه ديال كتكرزي بيها، هذا tension كتريغلي به الخيط باش يمشي لك واش مرخوف ولا مكروز. المهم كتقادي ال niveau اللي كتبقاي تعمري به ديما، وانتم هبطوه هو تيهبط ولكن ما تكرزيهش بزاف. ملي كيجي الخيط من هنايا ردوا البال ما يجيش من هنا، يجي من هاد البلاصة اللي كبيرة بزاف من هنا، وتعاود تاني تخرجيه من هاد البلاصة من هنا. صافي كتجيبيه من هنايا، وهنا فين كديري الكانيطه ديالك. انا نوريكم فين هي الكانيطه. هاهي كتجيبي هاد الكانيطه هادي كديري ليها بحال هكا، كديري الخيط ديالك كيفاش شنو غادي تبديه، كدوريه بحال هكا، ماشي بحال هكا، بحال هكا، حيت الا دورتيه بحال هكا ملي غادي تبداي تعمري غيتحل، الا درتيه بحال هكا تيتكرس تيدور. هادي كتشدي بها كديري لها بحال هكا، كتبداي تعمري باش هي كتقاد لك الخيط. ما تعمريش وانتي ما دايراش هادي اصلا، اللي كتعمر وكتوصل لل niveau ديالها بوحدها، هادي كتوقف كدير بحال هكا بوحدها، ملي كتحيد صافي عارفي الكانيطه راه وصلت ال niveau ديالها. ندوزو دابا باش نوريكم الخيط ديال الابره. حتى هو كيجي من هنايا كتمشي به بحال هكا. ركزوا معايا هنايا، كتجيبيه من هنا، سوا جبتيه من هنا سوا جبتيه من لهيه، ما كاينش مشكل، ما كتلقاي حتى شي اشكال. المهم غير تمشي بهاد الطريقة، بديتي من هنا دوزي للعكس، بديتي من هنا سيري للعكس. المهم كتدخلي من هنايا وكتعاود تجي، هو راه عندها ثلاثة تقيبات تقدي دوزي فيهم كاملين، تقدي دوزي في جوج، انا دايرة غير في جوج. كتدخلي من لهنا وما كترجعيش تخرجي من هنا، خرجتي من هنايا كيخاصك تكرزي ال tension بزاف، وكيبقى الخيط كيمشي لك دغيا ما كيكونش مشدود، وكتجي الخياطة مرخيه. كتخشيه من هنايا وكتعاودي تدوريه من هاد البلاصة، كتجيبيه تاني لهاد البلاصة هنايا وكتهبطيه من هنا، شي كتخرجيه من هنا تهبطي وتعاود دوري من هنا. ها هي فين هي، ها هو تاني فين خرج. وكتجي ال tension، نوريكم هنا ال tension كتهبطي. دابا كاين بعض البنات شنو تيديروا، الغلط اللي كيديروا كيوقع لهم مشكل في الخياطة، هو كتشد هذا الخيط هذا كتخشيه هنا، عاد فاش كتدوروا في هذه البلاصة كتخشيه في هذه، عاد كتدوروا في هذه. هذا راه غلط، وبعض الناس كاع كيتعصبوا كتمشي تجيب ليها معلم. عندك كدوزيه من هنا وكتجيبيه هنا، كديريه في هذه هي الاولى، وكدوزي من هذه ها هي، عاد فاش كديريه هنايا وكتعاود ثاني تطلعي كتجي لهذا، هذا ها هو. صافي. وكدوزي ثاني هنايا كدوزيه في هذه، ضروري هاد المراحل كاملة باش ما تلقايش مشكل. صافي وكدوزيه في هذه، هو تيتخشى في هذه. صافي كدوريه بحال هكا، والابره صافي كتخشيه في الابره. وبالنسبة للابره غادي نوريكم، نشعل لكم الماكينة. كاين اللي كتجيها الخياطة ما مقاداش، كتجيها مايلة. غنقول لك المشكل مناش كتجي الخياطة مايلة. شوف مزيان، عندنا هاد البره، هانتو كتشوفوها في هاد البلاصة هاهي داخله. هاد البلاصة اللي داخله هي اللي خصها تجي من هنا على اليمين ديالك، تجي كتشوف في هاد البلاصة فين كاينه l'arrêtement، فين كاين ال réglage ديال الضربات، باش كديريها صغيرة ولا كبيرة. هنايا فين كتشوفوا هاي كتجي داخله، راه ملي كتشوفي البرا كتركزي فيها، كتجي هاد البلاصة كتكون داخله، هاي فين كتبان لك داخله، كتكون على اليمين ديالك والاخرى على اليسار ديالك. بالنسبة عاوتاني البنات اللي كيبقى يخرج ليهم الخيط من الابره، كيبقى يخرج لكم الخيط من الابره، عندكم مشكل هنا في هاد البلاصة. هاد البلاصة بلاتي نطفي الضو دار لي مشكل. البنات اللي كيبقى الخيط ملي كتكوني تخيطي، كتبقاي كل ما وانتي كتخيطي وكتوقفي كيخرج لك الخيط من البرا. عندك المشكل هنا في هاد البلاصة، عندكم هاد الطورنوفيس هذا واصل هنا، يعني ماشي الطورنوفيس في بلاصتو، هاد الحديدة هادي راجعه بزاف هنا لليسر. نتوما الا ما بغيتوش يكون عندكم هاد المشكل، حلي هذا شوية وديري ليه كيف الصورة هنايا، واحد خرجيه على الطورنوفيس 1 سنتيم، ولا شوفي هنايا عينك ميزانك، دفعيه بحال هكا وعاود كرزي الطورنوفيس. هذا هو المشكل. نتمنى ان شاء الله الشرح يكون واضح، واللي ما فهمت شي حاجة تخلي لي commentaire وانا غادي نشرح لها ان شاء الله. وما تنسوناش من تعليق ومن like واشتراك باش يبقى يوصلكم كل فيديو جديد ان شاء الله. المرة الجاية غادي نطرق معكم بزاف ديال المواضيع ونوريكم كيفاش تركبوا الخيط في الماكينة ديال الخياطة، عفوا ماشي ديال الخياطة، الماكينة ديال السورجي. انا غادي نوريها لكم دابا. ما كيركبوا بنفس الطريقة. المهم حتى من بعد وغادي نشرح لكم الطريقة كيفاش نتركبوا الخيط تاع السورجي. حتى هو الصراحة صعب من ال piqueuse. ال piqueuse سهلة في التركيب ولكن هو صعيب. انا غادي نوريكم ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. مهم ما تنسوناش كيف قلت لكم من ال partage والاشتراك. مرحبا بكم عندنا في القناة ان شاء الله باش تستافدوا. البنات اللي باغيين يتعلموا راه كنديروا فيها دروس ديال الفصاله والخياطه ان شاء الله. واي استفسار بغيتي تعرفي اي حاجة تواصلي معايا في النمرة ديال الواتساب، راه كنخليها في القناة وفي صندوق الوصف، ولا تواصلي معايا غير commentaire، كتبي لي commentaire، انا ان شاء الله نخلي لك فيديو. بحال الا بغيتي تعرفي شي حاجة ندير لك فيديو. عندك شي مشكل في شي حاجة بغيتي تعرفي من تقدي التواب، من تقدي الخيط، بلاصة اللي تشوفي منها الثوب جملة، الخيط جملة، اي حاجة كتخص مجال الخياطة ان شاء الله.